مساء الخير جميعا. مساء الخير طيبين. النهارده هنتكلم على المشكله اللي هي مأثره في الشارع خالص علينا، ويمكن معظمنا كل المعلومات بتاعتنا ما بتخرجش عن اطار احنا رايحين لفين المشاكل اللي احنا فيها من الطاقه. الطاقه بتاعتنا تشمل جزئيتين: طاقه متجدده وطاقه غير متجدده. الطاقه المتجدده الشمس والرياح والهواء. طاقه غير متجدده كل منتجات الغاز الطبيعي والبترول بكل مشتقاته. طيب مره واحده كده ظهرت المشكله بتاعت الطاقه، بقت ازمه السولار والبنزين والبوتاجاز، وطرحت نفسها على الشارع المصري طرح غير مقبول. انا بقول كلمه طرح غير مقبول يعني ايه؟ في حاجات اقدر اتقبلها وفي حاجات ما اقدرش اتقبلها. الحاجات اللي اقدر اتقبلها مثلا ان انا ما الاقيش الاتوبيس يجي مثلا وما اخد اتمشى شويه فاقول ما فيش مشاكل. ولكن الحاجات الغير متقبله ان انا ما الاقيش الاتوبيس اللي بيجي ده ما يجيش عشان ما لقاش السولار، والقطر اللي مش هيطلع في مكانه عشان يطلع يروح من محافظه لمحافظه برضه يتاخر عشان بيملى سولار. والحاجه برضه اللي احنا ما نتقبلهاش، متعودين انبوبه البوتاجاز بنستخدمها مثلا مره في الشهر، نلاقي ان انبوبه البوتاجاز قد ما نلاقيهاش، ولو لقيناها لازم نلاقيها بسعر غير عادي. واجي لحته البنزين واقول ده حتى الراجل بتاع التاكسي مره واحده يقول انا مش هستخدم غير بنزين 80، ولما ما لاقوش خلاص التاكسي واقف في الشارع. نيجي الراجل بتاع الميكروباص نفس القضيه، نيجي الراجل بتاع نقل التقيل نفس القضيه. ايه المشكله؟ المشكله هي موجوده اصلا، ولكن المشكله لما نيجي نفسرها تفسير ليه تقنيه وليه فن اقناع للمواطن وثقافته في الشارع اللي هو ليس تخصصي ومش ماشي ولا مالي دماغه خالص بمشكله ان الانتاج بتاعنا كام واحنا بننتج قد ايه وبنجيب المنتجات دي منين، بنصنعها هنا ولا ما بنصنعهاش. دي مش مشكله، بس هي مشكله لان الفقر الشديد في الثقافه لدى المواطن المصري من ازمه الطاقه اللي هي لا تخلو منها دوله. اعتى دول في العالم وليكن بالستيت امريكا عندها مشكله في الطاقه. وبصوا على اي برنامج لاي رئيس دوله في امريكا كده، هتبص تلاقي ان المين توبكس بتاعته في اول برنامج انتخابي ليه هو السد العجز في الطاقه. ثم ياتي التدريج مره واحده، كلما كثرت التكنولوجيا بتاعت الدول، كلما زادت التقنيه بتاعت صناعتها، كلما زاد تاثيرها الاقتصادي في العالم، كلما زادت احتياجها الى النفط الطاقه. طيب ارجع بس الطاقه، هل ليها منظومه عالميه؟ ليها منظومه عالميه. المنظومتين اللي بيحكموا نظام الطاقه في العالم، ولتكن الطاقه غير البديله البترول والغاز الطبيعي، منظمتين عالميتين. المنظمه الاولى هي بسميها المنظمه العالميه المهيمنه المتحكمه الاوبك. منظمه الاوبك تشمل كل الدول اللي سقف انتاجها يزيد عن 1.5 مليون برميل. طيب في منظمه ثانيه تحتيها اسمها منظمه الاوابك. منظمه الاوابك هي كل الدول اللي سقف انتاجها يصل الى 1 مليون برميل يوميا. ما عدا ذلك احنا بنقول عليها هذه الدول دول في احتياج للطاقه. طيب اضرب ارقام. هي مشكله الطاقه هي مشكله ظهرت في مصر النهارده بعد الثوره، ولا كانت موجوده قبل الثوره؟ ولما حتى هي كانت موجوده قبل الثوره ليه ما حسيناش بيها زي ما كانت موجوده؟ اسباب قد تكون مقنعه واسباب قد تكون واهيه، ولكن الاسباب الاكثر اقناعا ان الطاقه بكل اشكالها عندما كانت هناك مشكله واستحسها المواطن في الشارع المصري نتيجه 3 اشياء اساسيه. هي بعيده كل البعد عن تواجد الطاقه. نمره 1 اننا دوله مستورده بشراهه لكل منتجات البترول. الكلام ده موجود من 11-12 سنه، وهقول لسيادتكم الارقام كلها. يعني احنا من 12 سنه بنستهلك وبنستورد كل هذه المنتجات من الخارج. بس كان هناك 3 اشياء موجوده. قبل الثوره كان هناك ساين او دولار، كان هناك عمله صعبه وكان احتياطي نقدي موجود. نمره 2
كانت هناك علاقات خارجية بتوحي بالثقة بأن الاقتصاد المصري حتى في حالة التخبط بتاعه قبل الثورة كان سوف يتعافى، فلا بد أن يحصل حساب. نمرة 3، كان هناك علاقات من دول مؤثرة في المنطقة وبعيدة عن المنطقة من شأنها ومن حالها ومن أمنها أن تؤثر في الشرق الأوسط بتواجد الجسم المصري وهدوء، لأن مصر تلعب دور مؤثر في الشرق الأوسط. بعد الثورة ليس هناك احتياطي نقدي. نحن نشكو ان احنا في خط الريد لاين فور برسبكشن اللي موجود في السنترال بانكينج بتاعنا. في عندنا مشكله. احنا بنتكلم على عندنا ليميتيشن في البنك المركزي. الليميتيشنز بتاعتنا 8.5 مليار دولار. ده بنسميها الليميتيشنز. ايه الليميتيشنز؟ يعني ما ينفعش تيجي جنبها، لان دي اصوليات دفع القروض اللي علينا كلها، واصوليات تعود لبعض سندات برضه ما ينفعش تيجي جنبها خالص. ما عدا ذلك من فوق الغير اي قيمه تستطيع ان يكون في نوع من التداول حتى لو هتسد لفتره وجيزه من الوقت. لكن احنا بنتكلم بقى لنا دلوقتي حوالي سنه وشويه، ما بين 12.5 وحوالي 13.2 عماله تطلع وتنزل. طيب القصه المشهوره بتاع صندوق النقد الدولي وقصه ال 4.8 مليار اللي هي احنا الناس سمعتها، الناس حفظتها اصلا. هذه القصه بقولها اصرار الحكومه الحاليه على استمرار في موضوع القرض ده هو نوع من الاصرار للحفاظ على ثقه البنوك العالميه في الاقتصاد المصري. لانك انت تتبع مقاييس عالميه. هذه المقاييس تتبع مجموعه من الدول، لابد ان تطبق عليك هذه الشروط. اذا تم تطبيق هذه الشروط عليك وتم قبولها، تعني ان هذه الدوله فيها نوع من مصداقيه المعاملات وفيها نوع من الامان في ان الاقتصاد سوف ينمو. هذا هو الحرص. نرجع للموضوع بتاعنا. اذا بعد الثوره ليس هناك علاقات خارجيه جيده، ليس هناك عمله صعبه. نحن نشكو من ان مفيش هدوء داخل الشارع المصري. الكثافه السكانيه المترديه. في وسط الظلام اللي احنا فيه ده، فوق يعني المتكاثر حوالينا وعدم الاهتمام بالقضيه المصريه والامر بتاعها، هل من الاحسن ان تقود مصر افريقيا ولا تقاضيها دوليا، ولا تلاقي حلول اشد واحسن بنوع من الكومبرومايزيشن في اتفاقات عاديه؟ والله اللي انا شايفه، انا بصرف النظر عن رايي، انا رايي واضح وصريح ان احنا كان لازم نشتكي من بدري. لان حتى لما مصر عملت السد العالي كان ولد مصر صديق شخصي حميم للسلاسي، كان بيحبه جدا. ومع ذلك السلاسي قال له لا، انت عملت اتفاقيه من غير ما تاخد اذن، انا اروح الامم المتحده وارتكب. الشكوى وارده، انت بتثبت حالك، بتثبت حقك، انما ما حدش يشتكي. ما علينا. دلوقتي كله مستني نتيجه اللجنه الثلاثيه. انا بقول اللجنه الثلاثيه ستقول حتما ان هناك تاثير سلبي على الانفراد المائي الطبيعي لمصر والسودان 100%. ما فيش نقاش. ليه؟ لانه حتى لو كنت بتولد طاقه كهربائيه بس في بحر. اذا كنت بتشتغل في الزراعه فكل فدان بياخد 5000 في الزراعه. إذا قلنا 4 مليون هنا و5 مليون هنا بقوا 10 مليون، ال 10 مليون في 5000 ب 50 مليار، انتهت القضية. ال 50 مليار دول كانوا المفروض يجي مصر منهم. هي كده، فيري سمبل يعني. فاللجنة هتنتهي إلى هذا الرأي، ولكن هذا الرأي شو بيقول لك طب وما أنت عايز حقك؟ تعالوا نقعد مع بعض وكل واحد يشوف حقه فين. أنا شايف السيد الوزير امبارح بيقول والله انه جايز جدا نبتدي بمشروع مجار ده جاب له صوت ودخل على السودان وكمل المشروعات بتاعت استثمار الفاضل القديمه. انما انت ده حاجات في جنوب السودان النهارده. جنوب السودان بتقول لك يعني سالوا الراجل في مونبولييه الوزير السوداني الجنوبي، قالوا له ايه رايك في مشروع جونجلي؟ الراجل جرم قبل ما يموت سالوه عن احياء مشروع قناه جونجلي، قالوا ماله مشروع حائل واحنا ما كناش موافقين عليه لان احنا كنا عارفين انه رايح للشمال فقط.
أما وأنه سيكون مناصفة بين الشمال والجنوب، فأنا قد حصلت على دكتوراه من إحدى الجامعات الأمريكية في الاقتصاد الزراعي على قناة جونجل. كان بنفسه الراجل وزير التكنولوجيا بيسألوه يقولوا ده خلص 80% منه يا دوب كده شوية تكريك ولا حاجة ويعود. قال لهم جونجل يزداد، مفيش جونجل. ليه؟ لأنه فاهم إن المطر اللي بينزل عليه من جونجل من المستنقعات، وهذا خطأ لأن المطر جاي من المحيط مش جاي من المستنقعات. ومع ذلك فهذا هو الفكر اللي أنا بتصوره إنه ستضغط إثيوبيا على مصر عشان تقعد توقع على هذه الاتفاقيات المحكمة، ومصر لا يمكن أن تتراجع عن الاتفاقيات الدولية المبرمة. طبعا لأن ده حق تاريخ. يا فندم هي على فكرة الاتفاقية وبتاع ما فيهاش أي حاجة خاصة بالإنسان. وأصل أنا كنت في اللي هي اللجنة الشرعية بتاع دول الحقوق الدين كنت بقعد مع السوريين. الفكرة كلها بيقول لك لا، الموضوع يرجع لمائدة المفاوضات للمناقشة. يعني قصدي وأنت القوانين إن أنت أصل هي حضرتك ما هو ما بيعترفش بالقوانين. الخلفية ساعات سبب قعدنا وتناقشنا عدم الاعتراف بالخلفية، لأن هذه القوانين بيعتبروها أيام ما كان الإنجليز محتلين مصر. كانت مصر المزرعة بتاعتهم وكانوا بيصدروا. أول معاكسة بعد ثورة 19 أدبا لنا عملوا 2 مليون فدان مشروع الجزيرة عشان أدبا لمصر. إنما كان قبل كده ممنوع حد يعمل أي مشروعات زراعة في دول الحدود. الخطأ التاريخي اللي وقعنا فيه أيام عبد الناصر اللي هي في 58 59 اللي هي قعدت أنت والسودان وزعتوا كمية المية وما استشرتوش. مش يعني حضرتك وقتها ممكن ان هم يوقعوا وكانوا هيوافقوا زي ما حضرتك قلت صلاته، انما ده خطأ تاريخي لا يمكن التفضل. او كنا وسعناها في الامم المتحده. الجزء بقى اللي سعادتك دلوقتي احنا كلنا هايجين على اثيوبيا. النشاط الزراعي حاليا اللي هو في السودان هو الخطر الحقيقي العاجل. العاجل الصينيين 5 مليون فدان، والاتراك خدوا اراضي السوريين، المغاربه راحوا خدوا ارض. فانت وبعدين سد اتبنى 15 مليار او 17 مليار الساعه التخزينيه بتاعته اللي هو سد المروي، ما حدش بيذكره. النهارده داخلين حتى على الاندر جراوند بيشتغلوا على الخزان النوبي، وفي شغل كتير جدا بالنسبه لهذا. عشان الراجل مشي رئيس الوزراء رئيس الوزراء كويس. انا بس كان لي سؤال يعني عايز استفسر عن ما هي مش عايزين ندور على وقت اتفضل. ايوه اتفضل. بنقول ما هي كميه المياه المهدره في البحر المتوسط، وهل هي بتساوي كميه المياه المنقوصه من حق مصر في بعد بناء السد النهضه؟ وهل ممكن استغلال المياه اللي بتتهدر في البحر المتوسط ونحاول استغلالها مره اخرى او بامكانيات اعلى؟ يبقى هو ده الحل لو احنا ما فيش قدامنا غير الحل دوت. هو يعني ممكن كل الاتفاقيات دي كلها تصفر عن بناء السد برضه، فايه الحلول المتاحه؟ وهل ده ممكن يكون حل ولا لا؟ هذا السؤال من ضمن الادوات التي كان يستخدمها من الزناوي ضد مصر. بيقولوا المصريين بيرموا 12 مليار متر مكعب ميه في البحر المتوسط، 15 وهذا غير صحيح. طب ايه الكميه؟ ما اديني جاي انا جاي. ما فيش متر مكعب تقريبا من الماء العذب ميه صرف بيروح دي ميه صرف. وميه الصرف عندنا قنطر هنا في مصر بنسميه الووتر مالتيبلاير. الووتر مالتيبلاير في مصر وصل ل 200-300%، بمعنى أن كل متر مكعب من الماء يعاد استخدامه 2 إلى 3 مرات قبل أن ينتهي إلى البحر المتوسط. إذن هذا الماء ماء شديد السمية، بالإضافة لأنه مش كله مية صرف. يعني أنا عملت دراسة على الشريط الملاصق للبحر المتوسط، وأثبتنا بشكل أو بآخر من الصوت بالانس. يعني مش عملنا ووتر بالانس بس، عملنا صوت بالانس عشان نشوف ايه نوعية المية اللي رايحة. فتأكدنا أن هناك ما يسمى بتداخل مياه البحر موجود اوريدي، لأن في مناطق في الدلتا النهارده منسوبة راسا. ليه؟
منسوبة مترين تحت منسوب سطح البحر. في مية بتدخل من البحر وبيقعد رفعها، انت تروح على محطة الطرمبات بتاع فرسكون. فرسكون دي مرة 15,000 فدان، تلاقيها بتطلع مية ل 200,000 فدان. المية دي مية جاية من البحر وبيقعد رفعها مرة أخرى. إذا هي دي القضية إن هذا الماء ومع ذلك قد يأتي، وأنا متأكد مش هيأتي اليوم الذي يستفاد به في هذه المياه. هي بس مشكلتها إيه؟ مشكلتها إنها في أقصى الشمال. هي لو شوية في الجنوب مش يستفاد بها، إنما لا شك أنه سيستفاد بها في يوم من الأيام. اللي احنا بنتكلم عنه سعادتك الخطه القوميه تطوير ري الدلتا، لان احنا هنوجد ميه هنوفرها نقدر نستصرف بيها 3.8 مليون فدان في الصحراء. انما يمكن الدكتور صفوت وسعادتك بتوع معاه الدراسات قال لك الميه اللي احنا بنرميها في البحر دي كلها ميه جايه من البحر واحنا انا عارف وجهه النظر. انما حضرتك لما حسبنا المقنن المائي احنا استهلاكاتنا للفدان في مناطق غرب الدلتا من 4000 ل 5000 متر مكعب. الدلتا الفدان بياخد 8000 متر مكعب عشان 2 مليون فدان رز. لا والله يعني قصدي حتى محاصيل الفاكهه بنقارن محصول فاكهه بفاكهه موالح لو تشوفوا المقننات عندكم بالنسبه للدلتا ففي سوق استخدام فعلا بالنسبه للميه. حضرتك كان برضو الرد على كلمه نستخدمها مرتين وثلاثه، الاساس في فقد الميه اللي بقى ترانسبيريشن مهما استخدم، انما الفكره ان في كميه بتترمي في البحر. ايوه بالظبط كده. بالرغم ان احنا استخدمناها مرتين وثلاثه. العبره احنا اسفين ان احنا اخذنا وقت سعيد بالفيرس انفورميشن اللي خدناها النهارده. الله ساعتك الكيس بتاع حضرتك دكتور كيس الميه وهي تضع تداعيات أزمة الطاقة على الساحة الاقتصادية في مصر.